راح احكي قصيدة على لسان حال المجتمع الانباري والمجتمع التكريتي صلاح الدين عامة ومجتمع اهل الموصل. فاقول انتخبنا وما لقينا بدن شريف، وكلها قلبت من علينا اندارت. باعوا الانبار ولد العاهرات وركضوا الاربيل لما انثارت. خلوا الاطفال تتوسد رصيف، هيك باعونا وسوالف صارت. بعد لا تصدق ولك اخسر لي صوت، وانتخب واحد نذل من ثاني. راح ارشح، راح اصوت للغجر بالانتخاب وراح ترجع تمسح بحذياني. انتو يا ساسة دجل، ساسة نفاق، شيوخ عار وخدم للسستاني. راح ترجع غصب انبار الشموخ، وراح اشوفك ديدني وعنواني. راح ترجع غصب انبار الشموخ، وراح اشوفك ديدني وعنواني. انتو تربات الملاهي ودق طبول كيولية، وهاي شيمتكم ترى. الناس تركض تبني وتعمر بلاد، وانتو كان البعير يرد ورا. الناس تركض تبني وتعمر بلاد، وانتو كان البعير يرد ورا. قبل من تقول شيخ اوقف قصاص، شيخ لهله يصير جسر وقنطرة. وقنطرة. قبل من تقول شيخ اوقف قصاص، الشيخ لهله يصير جسر وقنطرة. هسه شيخ وغيره ما تلقيه، ما تلفيه خلاص. اريد اقول لك شنو هذا يا مزيون. هسه شيخ وغيره ما تلفيه خلاص. اريد اقول لك شنو هذا يا ترى. راح اقول لك جملة وتذكرها زين. فدوة رحت الدمعة نزلت من مرة. راح اقول لك جملة وتذكرها زين. فدوة رحت الدمعة نزلت من مرة. احسنت تيسير.